دونك كيما قلت لكم الا زوميت على شي بارسيل، دونك هنا كتافيشي ليا النيميرو دو ريكيزيسيون ديالها، كتعطيني لا سوبرفيسي ديالها على هادي لا كوب. دونك هنا نقدر نتحكم في لي لاير هذا، نجليسي هنا، وقيلا خصني نكليكي تنختار شكون اللي غيجي الاول الثاني الثالث. دونك هكا باش غيبقى يبان لي هذاك هو الفوقاني. دونك ملي نقيس كتسيليكسيوني لا ريكيزيسيون اللي هي 22.065. دونك هادشي اللي كاين دابا هنا. نقدر كاع نامبورتي فيشي واحد باش مبقاش عندي بزاف ديال لي فيشي، اولا حيت عندكم الحق غير في 3 ديال لي كوش بالنسبه لابليكاسيون اللي ماشي كراكي. دونك انا نحيد هادي غنسوبريميها، نمشي نامبورتي الفيشي جلوبال ديال الروتور اللي هو 532 بارسيل. دونك نفس الشيء، اهم حاجه هي البروجيكسيون. نو مرشيش انا نسميها 300 528 السيل، نخلي داك السيل باش ما نضيعوش الوقت. دونك نقول له افيشي لي سونطري لي زيليمون. دونك هما دونك كنمشي لا زون نيشان ديالي، كنافيشي فيشي واحد، مابقاش كل مره كنحل بي ان بي دو. دونك كل واحد على حساب التليفون. انا درتها باش اللي التليفون ديالو ثقيل ولا شي حاجه يقدر يحل غير فيشي واحد صغير. هذه ليطاب الاولى. دونك نرجعوا ليطاب الثانيه. اللي ما بغاش يخدم بلوكي جيس يخدم ب ما ننساش، كتجي هنا كتكري واحد اللاير جديد. انت تقدر نمسح هاد الزون ولا نمسح كلاسيك، نكري واحد اللاير جديد هو نوفو كوش، ونسميها فاليدي باش كنبقى نتبع راسي براسي. ستيل ونقول له ديرها لينيت بلورانج. نسيت، خصني ما ننساش بروجيكسيون ستيل لي زيتيكيت. خصني نكري نوفو اجوتي، غنقول له مثلا اوكي، دير لي اوكي. بقيت عليا واحد الميثود باش نكتب عليها اوكي كونفيرمي. دونك انا خدام قلت له دير بوين، خصني نقول له دير بوليغون. المهم ما رديتش ليه البال، انا اللي درت فيها بوين راه صافي راه فاليدي. دونك غنزومي نحط، غنقول له هنايا باش نقول له كريي ان نوفو بوين ونحط انا. دونك هادي نقول لها فاليدي اوكي. هنا نقدر ندخل لهاد فاليدي، نقول له بارامتر بحال هادشي د ماب انفو. دونك ايتيكيت افيشي ليا ديك اوكي. ستيل ديرها ليا كبيره باش تبان، ندير فيها انا كاع 18 صافي. نرجع. دونك هاهي البوين ديالي فيها اوكي. نقدر نافيشي داك اوكي الا بغيت. دونك كنمشي لي زيتيكيت، نقول له اوكي ان لا تريبيو تكتب ليا اوكي كما كانت مكتوبه، وزيد دير فيها واحد 17، نديرها نيت بلورانج ونخرج. دونك هي اوكي مكتوبه. دونك سالينا مع لوكي جيس. الا بغيت عاود نطراسي واحد ان سومي دو بوين الطريق اللي مشيت عليها. دونك كنجي تندير نوفو، ماشي خصني ندير بوليغون باش كيدير لي الروكور ديال الجي بي اس. الطريق اللي مشيت معاها كيديسيني ليا بها التراسي ديالها. المهم تنشوفوها من بعد، هادي ما نحتاجوهاش دابا. دونك هنا سالينا. دابا نرجع الى عندي جي بي اكس فيور. دونك هو هذا، هو دخلت له. دونك عادي بنفس لي زيتاب اللي درنا غنامبورطيو داك الكي ام ال، لحقاش هذا كيخدم بكي ام ال. دونك اول حاجه نقول له حيد لي هادشي، اوفير فيشي. دونك اما نمشي نقلب عليه فين جا، ايميلاتور زيرو اماب ها هو. دونك كامل. دونك عندي لي باز هاهما، نقول له فتح لي لي باز لي ريكيزيسيون كاملين زائد ديكوباج وحتى لي تيتر اونسيان. هادي كان خصني نامبورطيو حتى في لوكي جيس، نسيتو. راه عندكم حتى هما الشيب فايل ديالو. دونك هو تيشارجي لنا لي فيشي. شويه ثقيل.
بالنسبه لي كروكي راه كاينه لابليكاسيون سميتها بلي ما يشارجي هذاك سميتها مولتي، خلينا حيدها مولتيتيف، كتقرا لي زيمات كتحلهم بسرعه. دونك كنجي ندير اوبن ستوريج، غنمشي ندخل للبلاصه فين حطيت لكم الطوسي اللي هو اس ام بي. انا ما عنديش هنايا، المهم ما عرفتش فين، ما عنديش شي اكزومبل. كتمشي نيشان تيطلع لك مثلا، شوف واش عندي شي حاجه تيف، انا ما عنديش. دونك كتجي كيعطيك الريبرتوار، كتمشي لا ريكيزيسيون اللي بغيتي كتحلها وكتزومي. ميولتيتيف هي اللي كتحل لاسكان. دونك غنرجع لجي بي اكس فيور. من الافضل تحلوا غير في جي بي اكس فيور، تحلوا غير لابارتي ديالكم. اللي عنده شي بارتي يحل غير لابارتي اللي عنده. دونك انا غنسدها وغنمشي نحل غير لابارتي اللي عندي، عطيتو بزاف ديال لي طابل. دونك قلنا جي بي اكس فيور ونحل حاجه بحاجه. اوفغيغ فيشي، رجع لي. دونك غتحل لي غير بي ان وتحل لي، صافي نحل غير بي ان حتى تحل بعدا بي ان وعاد نكمل. لوكي جيس راه اخف من هذا، غير هذا اللي مزيان فيه هو انه كيعطيك لا ماب، تيحلك لا ماب لتحت حتى هو تيتوريونطا. دونك كتجي هنا مازال ما عطانيش لا مان. دونك هما هادو لي بارسيل. اللي ما مزيانش فيه هو انه تيافيشي غير دي بوين، ما يعطيكش لي زانفورماسيون ديالو، ما يكتبش عليهم نيميرو دو ريكيزيسيون. دونك حيت ما مشارجياش بوزيسيون ما نقدروش نجيو هنا. دونك نقدر نزيد مثلا وفيريفيشي ونسيليكسيوني مع شي حاجه اخرى. دونك هذاك شارجي. نقدر نزيد مثلا لي تيتر او لا ديكوباج. بقات لي حاجه وحده في لوكي جيس ما وريتهاش لكم. الا بغيتي تشوف الطريق لحقاش هذاك ما فيش لا كارت ساتيليت، دونك انا محتاج نشوف لا كارت ساتيليت في هاد البوزيسيون. انا غادي لهادي وبغيت نعرف كنبقى نكليكي احداها تيطلع لي هاد الميساج، وتنجي تنقول له ديني ليها. هي واحد الفلاش تنقول له سير بجوجل ماب. جوجل ماب يافيش لك لا كارت وغيعطيك حتى الطريق منين دوز ليها. دونك هو ياخد البوزيسيون ديالي مع البارسل وغيوريني الطريق منين ندوز لها. دونك غيدير ليا واحد دونك هي هادي البوزيسيون اللي حنا بغينا نمشيو لها. كنقول له ايتينيرير البلاصه اللي انا فيها فوتر بوزيسيون، تيكالكولي لك منين غتمشي لها والديستانس. وهنا تنجي تندير ساتيليت. هادشي اللي كاين. دونك كنرجع نتسنى هذا الكونيكسيون عندي شويه ثقيله، الويفي عندي فيه غير شرطه. دونك داكشي علاش. دونك كنرجع جي بي اكس فيور. ها هو راه سالا. دونك افيش انا غير لي تيتر، خصني كنعيا نسيليكسيونيهم بجوج. دونك راه تقريبا نفس الحاجه، غير من الافضل ديروا لوكي جيس، راه مزيانه وخفيفه وفيها بزاف ديال لي بارامتر. تقدر تافيشي بروبريتير مثلا، تقدر تافيشي اللي بغيتي. هنا نقدر نزيد مثلا لي ريكيزيسيون. غنرجع ندير له هكا. تقدر تكالكولي ديستانس. دونك غندير انولي. وي انولي. غنجي هنا ناجوتي لي تيتر، امبورتي. فين هما ريكيزيسيون تيتر اونسيان. هادو لي ريكيزيسيون اون توتاليتي. دونك هنا ندير تيتر. هنا ما نساوش لا بروجيكسيون ستيل نديروهم بالزرق بلا ما ندير لي زيتيكات باش ما يتقاش لي الفيشي. نقول له افيشيهم حتى هما. وانا اختاريت لكم غير اللي قايسين لي بارسيل ديال الروتور باش ما يبقاش داكشي كتير. دونك اي ريكيزيسيون كتقيس لا بارسيل. بحال دابا هنايا لقيتي غتلقى غير شي حاجه قليله هنا. المهم لين الكتريك ولا المهم هادشي اللي كاين. اللي ما فهمش شي حاجه يصوني عليا. بقى ليا دابا
ندخل لداك الدوسي اماب نشوف معاكم فيشي اوتوكاد اللي بغى يحلو في اوتوكاد. دونك اماب ندخلو ها هو البلان اس ام بي، هذا هو اللي غتخدموا عليه فيه توتال. دونك نقول له دوكيمون حلوا ليا دير الفيجي فاست فيو، هذا تيفتح الفيشي بالزربه الا بغيت ناخد شي كوردوني ولا شي حاجه. دونك هو هادو لي سوزون مخالف لهم الالوان. الا زوميتي هنا راه كتلقى لي نيميرو دو ريكيزيسيون. بغيت نروشيرشي على شي ريكيزيسيون كنجي هنا تخوف مثلا نقول له لا ريكيزيسيون 15000. هذا راه خف من في البيسي كيطلع لك لي زيتيكات. دونك ندير 15000. ولكن اليوم بغيت عكس. الله يهديك الله يهديك. دونك كنسبقو. دونك هو طلع عالي، هو جبد لي لا ريكيزيسيون 15000. دونك الا كان عندك فيشي صغير راه غير يخدم معاك. دونك هنا لي باز الا بغيتو تشوفو لي باز محتاج ناخد شي بوزيسيون ديال شي كوردوني تنقول له كنجي لهنا بوين ايدونتيفيكاسيون تنجي كنختار هاد الفلاش هذا غنمشي ندي حدا اس، ها هو اس في الميليو هنا افيشي لي كوردوني. هاد لي كوردوني نقدر نديهم مثلا موبيل توبوغراف، نهبط هنا نعطيه اكس ايكغيك ونقول له يديني ليها اولا يدوزني لجوجل ماب. المهم حتى هادي راه مزيانه تحتاجوها تانستاليوها حتى في التليفون، خفيفه وسهله تقدر تموديفي. دونك هذا شفناه. شنو بقى لنا؟ الكا ام ال هادشي اللي عندكم شيب فايل. كاين مابانفو اللي بغى يشوف داكشي في مابانفو راه كاين لي طابل مابانفو. بقى نوريكم كيفاش تكونفيرسيو في حالة عندك شي طابل مابانفو تكونفيرسيها اما كا ام ال باش تقراها في لابليكاسيون جي بي اكس فيور، اما تكونفيرسيها شيب فايل باش تقراها في لوكي جيس. جوج ديال لي زابليكاسيون كاينين في مابانفو غتعرفوهم، و فين ما تحتاجو شي طابل انكم تحولوها لابليكاسيون اندرويد لا سوليسيون عندكم. نديرو هذا ستوب.